مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في قناتكم لا لونغ فرانسيز. في هذا الدرس سأقدم لكم أفعال مهمة جدا ونستعملها كثيرا في اللغة الفرنسية، أي سأقوم بتصريفها إلى المستقبل البسيط le futur simple. إذن سأبدأ بالفعل devoir. devoir يجب، مصرف إلى الفيتور سامبل أي المستقبل البسيط نقول je devrais، سيجب علي. je devrais يعني نحن نتكلم عن الفيتور سامبل أي المستقبل البسيط. pouvoir يستطيع je pourrais. je pourrais أيضا مصرف إلى الفيتور سامبل سأستطيع. vouloir يريد je voudrais، سأريد. savoir أعرف je serai، سأعلم. إذن بهذه الأفعال سأركب الجمل الأساسية في اللغة الفرنسية، أي الجمل المهمة في اللغة الفرنسية. العديد منكم لا يعرف أن الفعل savoir عندما نقوم بتصريفه إلى الفيتور سامبل يصبح je serai. je serai. إذن من كان يعرف هذه القاعدة أو تصريف الفعل savoir إلى الفيتور سامبل فليكتب أنا كنت أعرف. من كان لا يعرف فليكتب أنا لم أكن أعرف في التعليق. إذن هذا الدرس هو ضمن قائمة الجمل الأساسية في الفرنسية. إذن هذا الدرس ضمن قائمة الجمل الأساسية في الفرنسية. les phrases de base en français. الدرس 62. إذا من أراد أن يجد هذه القائمة ويتعلم اللغة الفرنسية عن طريق القواعد ويتعلم الجمل الأساسية ويتكلم باللغة الفرنسية، إذن فلينزل إلى أسفل الفيديو في خانة الوصف أو في خانة التعليق. سيجد أولا برنامج لتعلم اللغة الفرنسية للمبتدئين من الصفر. ستجد القواعد، قائمة القواعد اضغط عليها، أو قائمة الحوارات، أو قائمة الجمل، أو قائمة النطق والسماع، أو القصص، أو النصوص، أو الجمل الأساسية. ستجد في آخر هذه القائمة الجمل الأساسية التي يستعملها الفرنسيين ليتكلموا باللغة الفرنسية. اضغط عليها وستجد جميع الدروس. إذن سأبدأ الجمل الأساسية الآن. أولا سأستعمل الفعل devoir. devoir يجب. devoir يجب مثلا je devais commencer le travail. je devais commencer le travail. سيجب علي أن أبدأ العمل. إذن je devais وهو ما يهمنا، سيجب علي commencer أبدأ le travail العمل. le travail العمل. je devais commencer le travail سيجب علي أن أبدأ العمل. أنا الآن أتكلم عن نفسي وأقول je devais commencer le travail أي سيجب علي. وإذا أردت أن أتكلم عنك أنت أو عنك أنت سأقول tu devras. tu devras وسأضيف اس، سأحذف اي وأضيف اس. إذن je devrais نضيف اي، tu devras نضيف اس. يمكن أن نحتفظ في الفعل devoir ب د e v r. إذن إذا أردنا تصريف الفعل devoir إلى المستقبل البسيط أو أردنا أن نركب جمل أو أردنا أن نتكلم نقول je devrais tu devras. tu devras commencer le travail. دائما سنحافظ على d e v r ونضيف ai في je و as في tu. وإذا أردنا أن نمر إلى il devra سنحذف s، إذن فقط نضيف a. il devra commencer le travail. سيجب عليه هو
سيجب عليه أن يبدأ العمل. وهنا أتكلم عن المذكر، سيجب عليه أن يبدأ العمل. يمكن أن نقول elle هي. الآن أنا أتكلم عن المؤنث. Elle devra commencer le travail. Elle devra commencer le travail. سيجب عليه أن يبدأ العمل. سيجب عليه هو أن يبدأ العمل. Elle devra commencer le travail. يمكن أن نتكلم عن nous devrons. Nous devrons. Nous devrons. سيجب علينا. Nous devrons. أضفنا O N S. إذا احتفظنا بالدي E V R وأضفنا O N S. Nous devrons commencer le travail. سيجب علينا أن نبدأ العمل. يمكن أن أقول سيجب عليكم. الآن دائما أتكلم عن المستقبل. سيجب عليكم أن تبدأوا العمل. Vous devrez commencer le travail. أضفنا فقط EZ. أضفنا فقط EZ. Vous devrez commencer le travail. سيجب عليكم أن تبدأوا العمل. يمكن أن نقول سيجب عليهم. Ils devront. سنضيف ONT. ONT. Ils devront. Ils devront commencer le travail. وإذا تكلمنا عنها هي، إذا تكلمنا عنها هي سنقول ال ونضيف اس يعني هن. إذا تكلمنا عنها هي نقول ال بدون اس، وال avec اس يعني نتكلم عن هن. elles devront commencer le travail. سيجب عليهن أن يبدأ العمل. elles devront commencer le travail. هنا تكلمنا عن الفعل devoir. تكلمنا عن الفعل devoir. في آخر درس نطرح السؤال باستعمال devoir وpouvoir وvouloir وsavoir. وأيضا سننفي الجمل، سنستعمل ne pas. وأيضا سأطرح عليكم أسئلة أنا أيضا بدوري. إذا سأمر إلى pouvoir. pouvoir فعل مهم جدا في اللغة الفرنسية. pouvoir يستطيع. pouvoir يستطيع. إذا je pourrais. إذا سنحتفظ ب P O U 2 R وسنضيف AI. revenir mercredi. je pourrais revenir mercredi. سأستطيع العودة الأربعاء. سأستطيع العودة الأربعاء. إذن je pourrais revenir mercredi. je pourrais وهو الفعل الذي يهمنا. سأستطيع revenir العودة mercredi الأربعاء. mercredi الأربعاء. إذن je pourrais revenir mercredi. سأستطيع العودة الأربعاء. إذن أنا سأستطيع العودة الأربعاء. حاولوا أن تتابعوا معي لكي تستطيعوا التكلم باللغة الفرنسية. إذن أنا سأستطيع. يمكن أن نقول أيضا tu pourras. لاحظوا معي أن هنا حافظنا ب P O U 2 R وأضفنا AI. إذا أردت أن أقول أنت أو أنت ستستطيعين أو سيمكنك سأقول tu pourras. إذن نضيف AS. tu pourras revenir mercredi. tu pourras revenir mercredi. ستستطيعين أو ستستطيع العودة الأربعاء. tu pourras revenir mercredi. إذا أردنا أن نتكلم عن هو il pourra. هو il pourra
sans S نحذف S فقط A نضيف A. Il pourra revenir mercredi. Il pourra revenir mercredi. أيضا هي، إذا أردنا نتكلم عنها، هي ستستطيع العودة الأربعاء سنقول elle pourra revenir mercredi. Elle pourra revenir mercredi. يمكن أيضا أن نتكلم عن nous pourrons. Nous pourrons. O-N-S. Ne pourront revenir mercredi. Ne pourront revenir mercredi. نستطيع أو يمكننا أن نعود الأربعاء. Ne pourront revenir mercredi. نستطيع العودة الأربعاء ويمكننا العودة الأربعاء. Ne pourront revenir mercredi. Ne pourront revenir mercredi. إذن هنا قلنا نستطيع العودة الأربعاء. يمكن أن نقول أيضا أنتم ستستطيعون. إذن ne pourront سنستطيع العودة الأربعاء. Ne pourront revenir mercredi. أنتم ستستطيعون vous pourrez نضيف EZ. Vous pourrez revenir mercredi. Vous pourrez revenir mercredi. ستستطيعون العودة الأربعاء. Vous pourrez revenir mercredi. يمكن أيضا أن نقول هم سيستطيعون. هم ils pourront. Ils pourront revenir mercredi. Ils pourront revenir mercredi. أي هم سيستطيعون العودة الأربعاء. أضفنا ONT. يمكن أن نتكلم عن المؤنث ونقول elles. elles pourront. هن يستطيعن. هن يستطيعن العودة الأربعاء. elles pourront revenir mercredi. إذن pouvoir تعني يمكنه أو يستطيع. إذن الفعل pouvoir يعني يمكنه أو يستطيع. الآن سأمر إلى الفعل vouloir. vouloir يريد. إذن vouloir يريد. vouloir يريد. Je voudrais sûrement aller à la piscine. Je voudrais sûrement aller à la piscine. Je voudrais سأريد sûrement بالتأكيد sûrement aller الذهاب à la piscine إلى حمام السباحة أو إلى المسبح. إذن حمام السباحة أو إلى المسبح. إذن je voudrais سأريد في المستقبل. je voudrais وهو le verbe vouloir مصرف إلى المستقبل البسيط. إذن سنحتفظ ب VODR. VODR ونضيف لها النهايات AI, AS, A وما إلى غير ذلك. إذن sûrement. sûrement بالتأكيد. sûrement بالتأكيد. aller. aller الذهاب à la piscine إلى المسبح. à la piscine إلى المسبح أو إلى حمام السباحة. إذن je voudrais sûrement aller à la piscine. je voudrais سأريد. tu voudras. tu voudras. tu voudras ستريد. tu voudras ستريد sûrement بالتأكيد aller à la piscine. tu voudras sûrement aller à la piscine. tu voudras sûrement aller à la piscine. ستريد بالتأكيد الذهاب إلى المسبح. tu voudras. il voudra هو سيريد. إذن إذا أردنا أن نقول هو سيريد سنقول il voudra sûrement aller à la piscine. il voudra sûrement aller à la piscine. حاول أن تنطق معي الجمل. حاولوا أن تنطقوا معي الجمل. وأيضا حاولوا أن تكتبوا الجمل في التعليق لكي تستفيدوا أكثر. إذن il voudra sûrement aller à la piscine. il voudra sûrement aller à la piscine.
إذن سيريد بالتأكيد الذهاب إلى المسبح. يمكن أيضا أن نقول هي ستريد. Elle voudra sûrement aller à la piscine. سنحذف اس في il و elle. عفوا نحذف اس نضع فقط a. Il voudra. Elle voudra sûrement aller à la piscine. هي ستريد بالتأكيد الذهاب إلى المسبح. Elle voudra sûrement aller à la piscine. يمكن أن نتكلم عن nous voudrons ONS nous voudrons aller à la piscine. أضفنا ONS nous voudrons aller à la piscine. أو vous voudrez nous voudrons نحن نريد. vous voudrez أنتم تريدون. vous voudrez أنتم تريدون sûrement aller à la piscine. تريدون الذهاب إلى المسبح. vous voudrez أضفنا Z. يمكن أيضا نقول il avec S هو الجمع. ils voudront نضيف ONT. ils voudront sûrement aller à la piscine. أضفنا ONT. ils voudront sûrement aller à la piscine. يمكن أن نقول elles هن يريدن. elles voudront sûrement aller à la piscine. هن يريدن الذهاب إلى المسبح. elles voudront sûrement aller à la piscine. إذن نضيف ONT. ONT. الآن سأمر إلى الفعل savoir. savoir يعرف. savoir يعرف. je saurai comment la rendre heureuse. je saurai comment la rendre heureuse. سأعرف كيف أو كيفية. إذن كيف أو كيفية جعلها سعيدة. كيفية جعلها سعيدة أو كيف سأجعلها سعيدة. je serai سأعرف. je serai سأعرف. سنحتفظ هنا ب SAUR. إذن سنحتفظ ب SAUR. comment كيفية أو كيف. comment كيفية أو كيف. إذن comment. je serai comment. je serai comment la rendre heureuse. la rendre أجعلها أو جعلها. heureuse سعيدة. heureux سعيد. heureuse سعيدة. إذن je serai comment la rendre heureuse. الآن أتكلم عن نفسي. je serai. إذا أردت أن أتكلم عنك أنت سأقول tu seras. tu seras avec S. نضيف AS. AS. إذن tu seras comment la rendre heureuse. tu seras ستعرف. tu seras ستعرف أو tu seras ستعرفين. إذن tu seras comment la rendre heureuse. أو elle sera هي. أو il sera هو. il sera comment la rendre heureuse. il saura comment la rendre heureuse. نحذف S. إذن فقط A. il saura comment la rendre heureuse. سيعرف كيف يجعلها سعيدة. il saura comment la rendre heureuse. أو elle sera. elle sera comment la rendre heureuse. ستعرف كيف ستجعلها سعيدة. elle sera ستعرف. elle sera ستعرف. nous serons سنعرف. nous serons comment la rendre heureuse. nous serons سنعرف. أضفنا ONS.
NS. Nous serons. Nous serons, comment la rendre heureuse? Vous serez. Vous serez. Vous serez, comment la rendre heureuse? ستعرفون. ستعرفون كيف تجعلونها سعيدة. Vous saurez comment la rendre heureuse. Ils. هم. Ils seront. هم سيعرفون. ONT. Ils seront. أضفنا ONT. Ils sauront comment la rendre heureuse. Ils seront. وأيضا elles هن يعرفن. Elles seront comment la rendre heureuse. Elles seront comment la rendre heureuse. هن سيعرفن كيف سيجعلونها سعيدة. Elles seront comment la rendre heureuse. Elles sauront comment la rendre heureuse. قلت لكم في أول الدرس أننا سنطرح السؤال باستعمال الفعل devoir مصرف إلى المستقبل البسيط أو le futur simple. إذن je devrais commencer le travail. يمكننا فقط أن نقول je devrais commencer le travail. نغير من نبرة الصوت. Je voudrais commencer le travail. Je voudrais commencer le travail. أو يمكننا أن نقول مثلا tu devras commencer le travail. Tu devras commencer le travail. أو devras-tu ونضع tirer. Devras-tu commencer le travail. Devras-tu commencer le travail. إذن ستطرح السؤال باستعمال الفعل devoir. وهناك طريقة ثالثة وهي سنستعمل العبارة est-ce que. Est-ce que. Est-ce que tu devras. Est-ce que tu devras commencer le travail. لاحظوا معي est-ce que. Est-ce que tu devras commencer le travail. إذن هنا طريقة التي سنطرح بها أسئلة. 3 طرق. يمكن أيضا أن نقوم بنفي الجملة. يمكن أن نقول tu devras commencer le travail تعني سيجب عليك أن تبدأ العمل. ولكن إذا أردنا أن نقول لن يجب عليك. لن يجب عليك أن تبدأ العمل. سنضيف ne pas. Ne pas أضفنا هنا ne pas وتعني لن. Tu ne devras pas commencer le travail. Tu ne devras pas commencer le travail. Tu ne devras pas commencer le travail. Tu ne devras pas. Tu ne devras pas. لن يجب عليك. لن يجب عليك أن تبدأ العمل. وأيضا الفعل pouvoir. إذن يمكن أن نستعمل est-ce que. Est-ce que tu pourras revenir mercredi. Est-ce que tu pourras revenir mercredi. أو يمكن أن نقول مثلا كنفي je ne pourrai pas. Je ne pourrai pas revenir mercredi. استعملنا أيضا ne pas. Ne pas. Je ne pourrai pas revenir mercredi. Je ne pourrai pas revenir mercredi. إذن لن أستطيع العودة الأربعاء. إذن لن أستطيع العودة الأربعاء. إذن قدمت لكم 4 أفعال مهمة جدا في اللغة الفرنسية. 4 أفعال مهمة جدا في اللغة الفرنسية. devoir وبوفوار وفولوار وسافوار. قمت بتصريفهم إلى الفيتشر سامبل أي المستقبل البسيط. الآن أطلب منكم أن تضعوا tu هنا مكان je وتقوموا بتصريف الفعل. وأيضا tu مكان je وتقوم بتصريف الفعل. وسأعطيكم مثال مثلا tu voudras. إذن أضفت s. إذن أنتم قوموا بتصريف الفعل devoir إلى tu وpouvoir إلى tu وsavoir إلى tu.
إذن أنا قمت بتصريف الفعل vouloir إلى tu. إذن مشاهدينا الكرام، أشكركم كثيرا على تتبعكم لهذا الفيديو، وأريد أن أقول لمن التحق بنا مؤخرا أن هناك برنامج لتعلم اللغة الفرنسية في 3 أشهر. إن كنت مجد ومثابر، وإن كنت مشغول مثلا لديك أعمال أخرى، فيمكنك أن تتعلم في 6 أشهر أو سنة على الأكثر. إذن لتعلم قواعد اللغة الفرنسية ستضغط على الرابط أسفل العنوان، أسفل قواعد اللغة الفرنسية أو الحوارات أو الجمل، وهذه الروابط توجد أسفل الفيديو في خانة الوصف وفي خانة التعليق. هذه الروابط توجد أسفل الفيديو في خانة الوصف وفي خانة التعليق، ستعلمكم اللغة الفرنسية من الصفر. ومن أراد أن يشاهد الفيديوهات السابقة من الجمل الأساسية في اللغة الفرنسية التي يتكلم بها الفرنسيون، أي الجمل التي يتكلم بها الفرنسيون، فليضغط على الرابط الأخير، سيجد قائمة الجمل الأساسية في اللغة الفرنسية، وليضغط على الرابط الأخير وسيشاهد جميع فيديوهات تكلم باللغة الفرنسية. إذا مشاهدينا الكرام، أشكركم كثيرا لتتبعكم لهذا الفيديو، وأقول لكم حاولوا أن تشاركوا الفيديو مع أصدقائكم، حاولوا أن تشاركوا عبر الواتساب أو الفيسبوك أو تويتر هذا الفيديو لكي تعم الفائدة. حاول أن تضغط على مشاركة أو بارتاجي وشارك هذا الفيديو مع الآخرين، ويمكنكم أن تساعدوا القناة على أن تستمر وأن تنزل مثل هذه الفيديوهات، وذلك بالضغط على جيم والتعليق على الفيديو والاشتراك وتفعيل الجرس. وشكرا لكم، وإلى لقاء آخر فيديو آخر إن شاء الله.